إيه. بعد. بعده بعدت. اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. اهرب لهي ما تحققش عليها. هي راها double فيها تحسبها كالحلايه اللي عندي انا. هاتي رقم الهاتف، نروح نبداو بالهاتف هو الاول. 0778. 0778. 05. 05. 47. 47. 23. 23. الله يبارك، حيا وخلاص. Golf série 2 1888، essence ولا مازوت هذه؟ مازوت. هذه راها 1 6 مازوت. الله يبارك، افتح لي capot، شوف روح افتح لي capot. الله يبارك، ايه لا لا جديدة هذه. الجولف يسموها série 2، ماهيش كيما الحلايه اللي عندي هذوك اللي موالف نجيبهم من. افتح افتح capot، افتح افتح، الله يفتح عليك ان شاء الله. افتح افتح. ولو كل شيء. ايه كلش تاع الدار، ايه باينة، لا زينة زينة، نظيفة نظيفة، ولي مهيونه مهيونه، زينة الله يبارك. موتور زين، boîte، suspension. والو والو والو. قال لك ما تخلط والو، كلش الله يبارك، électricité منظمة، كلش الله يبارك. قال لك هذه ما تصرفش الفراك. ها شوفوا الله يبارك، garniture تاع ال plastique d'origine. ها شوف والله صالوها ثاني زين، امورها الفيتاسات بموتور يا ودي. قال لك ما تصرفش الفراك، قال لك القفل كاع يمشوا، كلش تاع الدار تاعه. هاي هذه راه هنايا، راك هنا ولا وراك؟ هاي ساز هذه، بصح السيد مولاها راه هنا، راهي قاعدة عندنا هنا. اللي مهتم بالامر يعيط لمولاها. هاي قولف. صور لهم ال garniture. صورتهم كاع في ال garniture. ترى نظيف نظيف. هذه كي تشوفها ترجع ل 1888، 1988. هذه راح ترجعك اللور كي تشوف في النظافة تاعها. نظيفة ما شاء الله. الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. هاي تبيع وتبدل ولا تبيع؟ قال لكم راني نبيع فيها سوارده، اللي مهتم بالامر يعيط له عليها. هذا اللي حاب يكسب يديرها للدار خيرات ربي. هذه ما يتلاش يصرف الفرك عليه. moteur simple مازوت ديزل ما فيه والو. هاي عيطوا لي ربي يحفظكم ان شاء الله. سموكش ما سموكش ما كان. قال لك ما سمونيش. هاي اللي يحب اللي مهتم بالامر يعيط له عليها والسلام.